سلام العسولات. قبل ما تبداي اختي ديري ليا j'aime الله يحفظك، بارطاجي ليا مع الحباب والاهل وكاع اللي كتعرفي باش يدخلوا عندنا، ومرحبا بالجميع. انا والله العظيم كنعزكم بزاف كنموت عليكم البنات والله، الله يحفظكم. المهم غندير معكم هنايا ال vlog من الخدمة. هادو اختي اللهم اجعلها نعمه ولا تحرمها، اديمها نعمه ولا تحرمها من الزوال. دخلت الخدمة في الصباح معايا، ملي كيجيو عندنا الناس هكا كتخلي لي حقي مسكينه، هكا مسكينه كتخلي لي ديما حقي، كتقول الناس انتم ما تاكلوش كلشي ما تاكلوش كلشي باش نخلي ليها. كنقول لها وليد سطيتي خلي الناس ياكلوا، قالت لي لا باش نخلي لك مسكينه، كتعزني مسكينه. هنا واحد الحلوة هذه زوينة ديال غيطاس، واحد الكريمة ديال الحامض ودارت فوق منها ناطه لذيذة البنات. وهاد اللعيبات راكم عارفين ما شهيتكم البنات. ايوا وقرقبت شوية، ما قديتش ناكل هذاك الشيء كامل. المهم هنا هذه واحد الحشوه اللي غنديروها في واحد العجين كتجي لذيذة، غير الكامباس وال puerro البنات، جوج ديال الحاجات، الملح البزار لا غير، وزيت الزيتون بطبيعة الحال، لا تومة لا بصله لا والو، غير ال puerro وهذاك الكامباس. هاد الكامباس خدات داك الكبير هي، نتوما ديروا الكامباس العادي الصغير ماشي مشكل، غير هو احتفظوا بداك القشور ديالو، داك ماشي القشور الراس ديالو، باش غادي ملي غتشحر هادشي غير شوية كيف شفتوا راه كيبقى واقف، ماشي كطيبو حتى كيهرى. هذاك الراس ديال قولوا نتوما ديال الكامباس غادي نشدو، غادي نديرو نديو نجيبو في شوية زيت الزيتون، غنشحرو واحد شوية وغادي نطحنو وغادي نصفيه، ياك غادي نصفيه. ومني غنصفيه ما يبقاش فيه داك الحش، خصو يكون غير líquido. وانا غنكمل معاكم هذا ال plato الاول زعما. هذا ال champiñones، كريمة ديال ال champiñones كتجي لذيذة حتى هي، غير مع ال puerro وال champiñones واحد البطيطه كيتشحروا كاملين بشوية زويته بلديه المليحه البزار، وكنشحرهم وصافي. كندير معاهم البلول او المرق، الماء على القدر ديال داك الشامبينيون اللي كاين باش ما يجيش عاقد وما يجيش جاري، وكنطحنوا بايديال كتجي زوينة. وكنديروا مع داك واحد الخبيز مربعات هكا كيعجبوهم هما. ايوا هنا وجدت اللاطه باش غنديروا داك العجين اللي غنعمروه بواحد الطريقة، نتوما تبعوني. المهم راه كنكون لكم هنا حيت اللي كيوجد كنخليه وكنمشي لكم لحاجة اخرى. هذا flan ديال dulce de leche لذيذ جدا، واحد القرعة ديال dulce de leche، واحد 4 البيضات، وبلاتي نتفكر البنات ما غنعقلش الحليب والله ما عقلت شحال ديال الحليب. وصافي كطربي كلشي وصافي كتدخليه الفران. هذا flan ديال سميتو flan كيتصايب في الدار، ماشي flan ديال الزنقة يعني، كيجي لذيذ بهاد dulce de leche لذيذ جدا مع حلو، ما كديري لا سكر لا والو، غير الحليب والبيض وهذاك الحك ديال dulce de leche. ديك الساعة نكتب لكم المقادير لتحت، انا ما عقلتش شحال ديال ال cantidad ديال الحليب والله ما عقلت. المهم على اي، وغادي نوريكم كيفاش جا في الاخر، جا رائع جدا انتم غتشوفوه. ودابا غادي مني درنا ال flan غنديروه في الثلاجة باش يبرد، حيت دابا عاد خرجناه من الفران. وهنايا هذه هي العجين، راه ما نسحب لي صورت لكم في الاول كيفاش عمرته. هادو جوج مربعين كنعمروهم وكنروليوهم ياك، وكنشدوا واحد نلصقوها. نتوما شفتوا ديك الوسطاني كيفاش داير غير ملصق. دابا هادو جوج عجين لصقناهم، دورناهم بالحشوه، عمرناهم بالحشوه وروليناهم ودرنا بحال الحلزون يعني، روليناهم خليناهم طويل ولصقناهم، درناهم هكا بهذا الشكل دائري. من بعد قطعتهم بالمقص بهذه الطريقة اللي كتشوفوا، شفتوا قطعتهم هكا، ما تقطعيش حتى لتحت، كتخلي لتحت مشدود، بحال كتنبشيه من الفوق هكا وما تمشيش حتى لتحت تقطعيه كله. شفتوا الطريقة. وكندي وحده نجيبها من هنا وحده نديها من لهي على الشكل اللي بغات هي، هذه بحال الكورونا ديال النبيذات خلاتها هي. على العموم انت غتشوفوا الشكل كيفاش درت ليه هكا، كتجيبوا وحده هنا ودي وحده هنا، كنظن راكم فهمتوني. وصافي كندهنوا بالبيض، من الفوق. انا كنت قلت ليها نديروا ليه الزرارع، الساعة ما عندهاش، كيعجبني حتى بالزرارع هكا. بغيتي ديري شي طريقه اخرى من غير هاد الطريقة انت حره، هي بغات. دير ليها الطريقة هذه، قالت لي ايوا ديري ليها هكا البنات، هانتوما ملي هذه تحمر جات ملي المذاق ما طاب نقولكمش. وخرجناه، وهذاك ما اللعيبة نقولش اللي قلت لكم لكم ديال الراس الحشوه ديال الحشوه هاد الكامباس الحشوه خلطناه مع غير الشكل المايونيز، اللي عرفتي عطاه مبدل، واحد ما المذاق ديروها باي رائع. طريقه، كيغمسوا بالعجينه بها هكا شوية ديال 10 المايونيز دقائق وكياكلوه. ما بغيتيش ديري باخرى المايونيز لدري. وهذاك الراس المهم ديال الكامباس هادي ما هاد لا البطاطا داعي، راها يعني ديري غير شراتها الطريقة اللي وريتك شراتها ديال واجدة. الحشوه، المهم وديري لها هكا الطريقة ولا ديريها كنت طويلة ولا ديريها صورت سحب لي دائريه، واش الشغل كنصور انا ديالك. ما صورتش لكم وكتجي لذيذة. كيكونوا المهم بهذيك مسرحين الحشوه كوادرادو كتجي لذيذة العجينة بزاف. ديك اللي كتجي كيف قلت طالعه، لكم ولا ماشي ديريها في بشرط الدار ديروا الكامباس كبار، مربعه هكا تقدروا ديروا وكتعمري غير دوك وكترولي الكامباس الصغار وصافي، وصافي. كديري واحد هنا وواحد هنا وكتلصقيهم من وهذوك الجناب كيف كيف قلت وريتكم لكم هذيك في المايونيز هذا خلطناها مع داك في الفيديو. اللي طحنا هانتوما هادي وصفينا، هادي خلطناها مع المايونيز المايونيز البنات، مايونيز وكيجي كيعطي مخلطه واحد مع المذاق الراس زوين ديال صراحة، الكامباس، المذاق الراس ديالو ديال ديال الكامباس الكامباس مع شحراته المايونيز. شوية بالزيت. طبعا طلعناهم في خطره، غير واحد خوينا شوية عليه الزيت والملح بحال بغينا وصافي، نطلعوا وطحناتو المايونيز، خوينا طحناتو في كيطلق هذاك واحد الليكيدو كيطلق ديال واحد هذاك الكامباس شوية ديال وعاد المرق طلعنا المايونيز. كطحنو وصافي يعني وكتصفيه، كلشي كتصفية مع من بعضه الحشف وداك يعني. الشيء بالصفايه، المهم انا اللي وكتخلطو مع قدرت المايونيز هو هذا. نشارك معكم راه كنقدر المهم باش نتوما نبدا بغيتوش معكم ديروا هاد وصفه راه المايونيز وهاد مع اللعيبة جاو ما عندها كاينش الضياف مشكل، اليوم راه بغيتو ما ديروا غير قديتش هادي يعني بوحدها نقدر اللي قدرت عليه هكا راه وريتو كتجي لكم زوينة وصافي. ولذيذه. كنظن راه كلشي هادي واضح خلاوهم هما بحال الكورونا وباين كيف ديالنا بيضات، كتشوفوا، خلاوهم راه هما كلشي يعني شفتوا، باين يعني راه ولكن المذاق ما نقول نتوما لكمش، تعرفوا، هاتي نتوما الريحة تبارك الله طالعه راكم كتشهي. كتفهموا كلشي وصافي. وهنا البنات خرجت من الخدمة وجيت درت لكم جولة في واحد ليدل عاد حل حدانا، هذا ديال كامبامينتو حدا كايجيسكاس، الا كنتو كتعرفوا كايجيسكاس مدريد من طبيعة الحال. هنايا سريولات اديداس دايرين فيهم promoción، راكم عارفين اديداس راه معروفة ماركة زوينة، ماركة مزيانه. هادو تشاندل ديال الرجال، ولكن الكابوتشا هذه الكابوتشا تقدروا تلبسيها عيالات ورجال، هانتوما زوينة الشكل ديالها وسخيخنه والثوب زوين، ودايرين فيها promoción البنات، دايرين لها ولكن كل حاجة بوحدها، وقيله 40 الاورو، يمكن 40 بلاتي non 35 اورو، 35 اورو ناقصين منها. هذه الصبيبطات ديالها انا صورت لكم غير اللي بان ليا قدامي وصافي، حيت هذا الصراحة ما كيجيبوش فيه بزاف د الحاجات، بحق كاينه شي حاجة. هادو الصبيبطات حتى هما داروا فيهم oferta 15 اورو، شفتوا. هنايا هادو ديال الثلج، ولبسوهم حتى في البرد بلا ثلج، راه البرد الوليدات يسخنوا رجيلاتهم زوينين وصحيحين ومقطنين باش ما تطلعش لهم برودة مع الرجيلات. واكثريه الصغر راه فين تما فين خاص يحافظ الانسان على صحته. انا كندوي على الصحة حيت انا هملت في صحتي في الصغر ديالي، عيات فيا امي الله يسمح ليا منها مسكين. انا الشتا وانا طالقه شعال في الشتا والشتا كتصب عليا والله العظيم، والله الله يسمح لينا من الوالدين. دابا حنا ولينا نقولوها لولادنا، يا الايام والله العظيم. الصحة صعيبة، خص بنادم يتكيس عليها. دابا عظامنا كاملين كينغلو لا اله الا الله وصافي. هنا هاد اللعيبات هادو دايرين 8 اورو ديال الوليدات، كبيبطات هادو تا هما ديال صحاب الثلج، بحق يتلبسوا كيف قلت لكم حتى في البرد سخيخنين. دابا راه جاي البرد، عرفتي اليوم راه البرد قاصح وكتصب الشتا في شي بلايص وطيح الثلج يمكن في شي بلاصة، parce que هاد البرد ما هواش يعني ماشي على برجو. هنايا هاد البوتيوات تا هما ديال الدراري، تا هما سخيخنين وفنين، دايرين 23 اورو botas. وهاد الجاكيطات تا هما كاينين الحوايج سخيخنين ديال الوليدات راه جابوهم كبار وصغار. ايوا مزيان مني يحل حدانا، حيت شحال من حاجة كنبغيها ديال ليدل. هادو تا هما الجاكيطات كاينين 15 اورو على حساب. كاين هادو تا هما، كاين هذا كبيبط هذا ديال العيالات ديال النساء يعني، هذا صخيخ حتى هو فيه الجويبات زوين الصراحة، ولكن الثمن راه ما عرفتش البنات فين كاين. هذا من دوك اللي كيسخنوا في نفس الوقت خفيف، انا كيعجبني بحال ما كيعجبني داك كبوط اللي سخون وثقيل ما نقدش نلبسو يسخفني، ما عنديش مع دوك الكبابط، عندي مع كبابط يكونوا هكا ريشه نلبسهم ماشي هما يلبسوني. ايوا دايرين وقيله 35 يمكن، no sé ديال ال ski، هذاك ماشي ديال ال ski كنظن، ما عرفتش فين كاين الثمن ديالو. هنا دايرين الجاكيطه 10 اورو، ما عرفتش هذيك ولا حاجة اخرى. كاين هادو تا هما 15 اورو، كاين هادو تا هما ديال الوليدات، زعما برعوكم في الدراري صراحة، اللي بغات تشري لوليداتها راه موجود الخير. وراه طالباني واحد الاخت على ديال Factory، تما عاد كيكون ارخص من هنايا. هذاك الشيء علاش كندير لكم انا ديال ال factory كتر، parce que ديال ال factory باطل الصراحه، كيكون رخيص بزاف. هادو دايرين 12 اورو هاد الجاكيطات. هانتوما هادي سخيخنا، هادي تاهي ديال الوليدات دايرين 13 اورو، زعما زوينين. هادو تشاندل دايرين 11 اورو ديال الدراري الصغار. ايوا هادي ديال الوجه دايرة سيبيو دايرة 18 اورو، كاينه في ال rose وكاينه في الشيبي، قال كتكارغه هادي كتكارغه. وهذا ديال هذاك donuts ولا شي يقولوا ليه، كيجيبوها مرة مرة، دايرة 25 اورو. داكشي ديال الحلويات هادو كيسان هما كيشربوا فيهم داكشي، ولكن هادو بحال العصير، دوك اللي مغشيين كيجيو بحال المجويين، العصير الماء. هانتوما هادو القهوة زوينين صراحة، دايرين 9 الاورو قيل جوج. وهذا قطع ديال الحلوى زوين الصراحة، هذا كاين بزاف التشكيلات. كاين هذا حتى هو طابع ديال galletas، وهذه فيها مجموعة من القطاعات بال tupper ديالهم، هانتوما على شكل نجمه، على شكل شجره، على شكل، دايرين 7 اورو. هذه واحد البونجا، هي الا شديتها بيدك قاصحة، كاين بزاف الاشكال. هذه جابوها، هذه تغسلي بها الوجه ديالك، عرفتي كتحيد كاع la piel muerta من الوجه، زوينة هاد البونجا هذه. هذا عاد جابوها ديال مصنوعة من الكركاع، دايرة 2.49 اورو. هذا ديال نقولوا املو ديالهم ديال الكاوكاو، زوين بزاف هذا مع العسيله وخبيز. هذا تيقوت الدري الوليدات، تا بنادم اللي عنده انيميا زوين ليه هذا، كيقوي يعني، زوين هذا ديال الكاوكاو. وهنايا التمر يا لاله بالشوكولاط ومعمرينو باللوز، هاكيا وهاكيا وهاكيا، ها هو غالي 4 اورو، ما عرفت شحال من حبيبات. هذا بالشوكولاط الابيض وراخر بالشوكولاط الاسود. هنايا جابوا داكشي ديال راس العام عرام. هنا الكامباس دايرين فيهم oferta 2.49 اورو البنات، زعما ثمن مناسب. وهذا البنات فيها ريحه واعرة، قلت والله تنشاركها معكم. هذه ديال ماريو كتحطي فيها هكا باش كتبقى الريحة زوينة، دايرة 99 سنتيم. هاد الشكل عاد جابوه زوين كيتعلق. هذه واحد الاخت راني وريتو وريتو وريتو، هذا ديال الزجاج وديال المرايات كتمسحي به زوين بزاف. هذا غير الماء، ما ديري لا produit ولا والو، كتسرديه وتمسحي به الزجاج والكريستال. كنتمنى الاخت مريم تشوف هذا الفيديو وتشوفوه، حيت وريتو شحال من خطره هي ما شافتوش. هادو piñones ولا اش كيقولوا لهم صراحة، ثمن مناسب، porque هادو غاليين، دايرين لهم 50 غرام، دايرين لهم 2.55 اورو، porque هادو غاليين غاليين بزاف. راه هاد 50 غرام راه كنت شتا ب 4 اورو، هما ناقصين. والزيت البنات باش تعرفوا، غادي نبدا ندير لكم، غنمشي لكم المحلات ان شاء الله كاملين وتشوفوا الثمن ديال الزيت هنا، وديال الثمن ديال الزيت ديال ميركادونا، الثمن ديال الكامبو، ديال كاريفور، غنتساري لكم. والكبيرة دايرة 11.75 اورو.